السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شفت عمال على الدوار، قلت بدي أسوي لهم محمر وأرجع. بس عجبتكم هاي السلسلة؟ شاركوا بالتعليقات. طبعا راح نطعميكم محمر سوري. أوكي شوف. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ركز معاي وراح أسوي لك أطيب محمر سوري على طريقتي. شوفوا ما شاء الله تبارك الرحمن. شوفوا العجينة، ما شاء الله ما شاء الله، عجينة طرية وقطنية. راح تنال إعجابكم بإذن الله. وراح أعلمك سر من أسرار البسبوسة تنجح معاك 100%. شوفوا ما شاء الله، هشة طرية تبارك الرحمن. المحمر السوري بدنا نجيب له أفضل نوع طحين، وهو طحين الفوم. هذا للمعجنات، مو للحلويات، للمعجنات. طبعا المقادير راح أشرحها بالتفاصيل. عندنا ملعقة طعام خميرة فورية كبيرة، وعندنا ملعقة سكر، طبعا كاستين مي، طبعا بدنا نحط فنجان زبادي خاثر، طبعا وفنجان زيت. طبعا نخلط المكونات لحتى تتجانس. بعدين راح نضيف الطحين لحتى عندنا يصير قوامه كويس. طبعا الطحين بنظل نضيف طحين حتى تصير عندنا العجينة تمام. طبعا ونحن عم نعجن نضيف عليه آثار زيت نباتي. طبعا العجينة صارت عندنا جاهزة، بدنا نخليها نص ساعة عبين ما نجهز حشوة المحمر. نغطيها ونرجع إن شاء الله. راح أجهز معاكم حشوة المحمر على طريقتي الخاصة. بدنا تقريبا شي 7 حبات بندورة، وشي 6 حبات بصل. طبعا الحشوة حسب الكمية اللي انت بدك تساويها. ركز معي. طبعا لازم تكون قطع ناعمة. خلصنا تقطيع البصل، راح نقطع البندورة. البصل لازم يظل لحال، لأنه أول شي بدنا نحمس البصل. طبعا خلصنا البندورة. الخطوة الثانية راح نفرجيكم طريقة الحشوة شلون. نحط البصل على الغاز، ولازم نضيف زيت نباتي شوي، وشوي زيت زيتون، ونشغل الغاز على الوسط، ونترك البصل حتى يتذبل، ونحرك البصل حتى يتشرب الزيت النباتي وزيت الزيتون. طبعا شوفوا تذبلت معانا البصل، راح نضيف البندورة ونحرك. خلي البندورة والبصل تتجانس. طبعا نغطيها شوي، وكل شوي نفتح نحركه ونرجع نغطي. طبعا نضيف ملعقتين دبس فليفلة، ونحرك. طبعا حشوة المحمر ما بدها غير كمون وملح، ونحرك. بعد ما تستوي عنا بدنا نضيف سمسم وحبة البركة، ونغطيه شوي لحتى تتسبك على المظبوط. شوفوا ما شاء الله صارت عنا جاهزة. بدنا نضيف حبة البركة والسمسم، نضيف ملعقة حبة البركة،
وملعقة سمسم أبيض. خلاص ونحركها، صارت عندنا جاهزة، ونتركها لحتى تبرد. شوفوا ما شاء الله العجينة بعد نص ساعة، ما شاء الله تبارك الرحمن، ما شاء الله عجينة قطنية، اعتمدوا هذا الطحين ما شاء الله. ولازم نفضي من العجينة الهواء الداخل. ما شاء الله شوفوا العجينة وشوفوا حشوة المحمر. طبعا راح نبدأ نسوي العجينة. بسم الله الرحمن الرحيم. شوفوا ما شاء الله عجينة قطنية، ما بدها لا مدلاك ولا شيء. خلاص ضيفها. شوفوا ما شاء الله تبارك الرحمن، بس لازم تكون دائرية. طبعا عشان تطلع معكم شكل حلو راح نجيب معانا صحن دائري ونقصها، تطلع شكل واحد. شوفوا ما شاء الله. طبعا نجيب الحشوة ولازم نفردها على كامل العجينة. طبعا لازم الشوكة مشان ما تنتفخ معنا العجينة. طبعا أكثر ناس تسوي محمر وتحطه بالفرن يطلع معها العجينة قاسية. راح هاي الطريقة راح أسوي إياها على الصاج، على الصاج تظل طرية وطيبة. طبعا ما تشيلوه بالإيد، تشيلوه مشان يظل شكل واحد. طبعا شوفوا راح نساوي هذه، وعبين ما نخلص العجينة ونفرجيكم إن شاء الله. شوفوا يعني سهل ما شاء الله، عجينة اسفنج العادة، يعني العجينة ما تحتاج مدلاك ما شاء الله. هو السر بالطحين الكويس. بعد ما فردناها مثل ما قلنا نقصها عشان يطلع معانا شكل واحد. ونضيف الحشوة. وأهم شيء مثل ما قلنا تجيبون شوكة وتغزونها مشان ما تنتفخ معانا العجينة. مثل ما قلنا نشيلها بهذا. طبعا مثل ما قلنا راح نخلص العجينة كامل ونرجع لكم إن شاء الله. بدنا نجيب صاج ونحطه على الغاز. على الغاز طبعا تكون النار على الوسط، بعدين نضيف المحمر. طبعا نحميه معانا الصاج ونضيف المحمر. طبعا سر طراوته المحمرة انه على الصاج وتغطيه من فوق شوي، يصير عندنا اطيب محمر باذن الله. طبعا شوفوا ما شاء الله استوت معانا. شوفوا ما شاء الله تبارك الرحمن، صارت عندنا عجينة شوفوا قطنية. شوفوا ما شاء الله العجينة. شوفوا طبعا نظل حتى تخلص معانا الكمية كامل. وهاي ما شاء الله تبارك الرحمن صار عندنا المحمر جاهز. طبعا طريقة البسبوسة راح اسوي لكم بسبوسة هشة ولذيذة. بسم الله الرحمن الرحيم. راح نحضر المقادير. طبعا نضيف 3 بيضات. طبعا عندنا كاسة زبادي خاثر. نخلط البيض مع الزبادي شوي، بعدين نضيف المكونات الباقية. طبعا نضيف فنجانين سكر ونخلط. نضيف كوب سميد الخشن ونضيف
نص كوب سميد الناعم. طبعا نضيف ملعقة فانيليا وملعقة كربونات الصوديوم، 4 ملاعق طحين، ونحرك. وهاي النتيجة النهائية وهذا القوام المطلوب. شوفوا ما شاء الله. طبعا نجيب بيركس ولازم ندهنه بزيت، زيت نباتي، مشان ما تتلصق معانا العجينة. بعد ما دهنا البيركس بالزيت انه نضيف العجينة. طبعا شغلنا الفرن على 180 فوق تحت، تقريبا بده 5 دقائق قبل ما نحط البيركس. بعد ما صار عندنا الفرن حامي نتركه نص ساعة ونرجع إن شاء الله. وهي حارة بدنا نضيف عليها قطر. عندي قطر جاهز بالبراد ونضيفه. ما نقطعها للحز، نقطعها بس بردت بإذن الله. شوفوا ما شاء الله تبارك الرحمن. مثل ما قلنا لا تبرد بعدين نقصها، واللي بدي يزينها على كيفه، ونخليها لا تبرد على حرارة الغرفة بعدين نحطها بالبراد. وبالعافية علينا وعليكم، جربوها ما راح تندمون. شوفوا ما شاء الله تبارك الرحمن. شوفوا ما شاء الله تبارك الرحمن. هاي البسبوسة بعد ما بردت، شوفوا تبارك الرحمن. شوفوا ما شاء الله هشة طرية تبارك الرحمن. وخليكم معي لآخر الفيديو، في شغلة راح أسويها إن شاء الله تنال إعجابكم بإذن الله. جهزناها بحافظة وبدنا نروح. طبعا جينا على الحديقة وراح نوزع المحمر على العمال، وجبنا معي شاي ومي. طبعا راح نطعميكم محمر سوري. اوكي. عفوا. شوف هذا كويس. ايوه كويس كويس. كيف محمر سوري؟ كويس؟ كويس؟ مية مية. سوري أنا صادق واجد. وين منين؟ أنا محمد. أنت من وين؟ أنا بنغالي. بنغالي؟ اوكي. بنغالي كويس تمام أبي كويس. كله كويس. الحمد لله. فرق 100 ما في معلوم؟ أيوة سوري على طول صلي الحمد فجر. ايوه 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 كله. وهاي نهاية الفيديو. طريقة المحمر السوري على طريقتي وطريقة البسبوسة. إن شاء الله يكون الفيديو نال إعجابكم. لا تنسون من الإعجاب واللايك وتفعيل جرس التنبيهات ليصلكم كل جديد. دمتم بخير بأمان الله.